البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيات؟ كتعاودوا؟ كي دوزتوا نهاركم؟ كنتمنى تكونوا دوزتوا نهاركم بخير وعلى خير. المهم البنات، اليوم جيت نعاود لكم على تجربتي مع تساقط الشعر اللي ما نقولش لكم في هذا الخريف هذا شعري كيفاش كيطيح بواحد الطريقه ما نقولش لكم. عمره ما كان كيطيح ليا اصلا. صافي خلاني ما خليت زيت، ما خليت ما درت ليه، يعني ما خليت حتى شي وصفه من الوصفات اللي سمعت بهم. يعني ما خليت شي وصفه ما درتها. درت زيت الفلفله عاد ما كيزيد، درت زيت زريعه البصله، كلشي اي زيت اي وصفه. درت الحنه والقشور ديال الرمان، يعني دوك العشوب كاملين ديال الشعر درتهم البنات. ما خليت حتى شي وصفه وما خليت حتى شي زيت، وعاد شعري وعاد ما كيزيد يطيح. يعني كان كيطيح بواحد الطريقه ما نقولش لكم البنات. يعني ديما لدرجه انا كنبكي لدرجه ديما كنبكي عليه فاش كنمشطو ولا فاش كندوش. يعني كندخل للدوش كنخلي نصو، وفاش عاوتاني فاش كنخرج كنخلي نصو عاوتاني في الفراش. يعني صافي كنت كنقول صافي هذه هي صافي غادي نولي قرعه ديال بصح. يعني صافي كيطيح ليا لواحد الدرجه ربي اللي عالم بها. المهم البنات، من بعد ما جربت كاع الوصفات اللي سمعت عليهم، يعني اي وصفه سمعت مزيانه للشعر، مزيانه لتساقط الشعر، مزيانه لهادي، يعني كنت كنديرها في شعري وهذا. والعشوب حتى هما ما خليت حتى شي عشبه ما جربتها ما والو. يعني وحتى دوك اللي كيقولوا لك بقيت ترشي شعرك بدوك الزعتر وداكشي قبل ما تنعسي ولا الماساج. المهم ما خليت ما درت شعري غادي وكيتزاد. يعني داكشي من الداخل، حيت انا ما جربت، ما خليت حتى شي وصفه وما خليت حتى شي زيت الخروع، الزيت الحشيش، الزيت الكيف، اي حاجه جربتها والو يا البنات. ما قدام حتى حاجه ما قضات فيه. راه انا نقول لكم البنات كيفاش كان كيطيح، راه ما نقولش لكم. يعني صافي راه غير كنقيسو بحال هكا. كنديه معايا الزغبه، كنديها من الجدر ملي غاسي نديرها كطيح. يعني كيف ما قلت لكم صافي وليت صافي كنقول صافي راني غادي نقرا ديال بصح. المهم فاش شفت هادشي كامل ما قدرتش ما صافي وليت كنشوف كنضيع الوقت وكنضيع راسي وكنضيع شعري غادي وكيمشي. قلت اللهم نمشي عند الديرماتولوج ونشوف هادشي زعما ياك ما شي نقص في فيتامين، ياك ما هادي صافي. يعني جربت داكشي الطبيعي، جربت اي حاجه طبيعيه، الزيوت، العشوب، جربت كلشي. الحنه، تخيلوا البنات كنت كندير الحنه، كندير اي حاجه كتقوي الشعر كنسمع بها كتقوي الشعر كنت كنديرها. ولكن داكشي ما قدرش معايا. صافي داكشي طبيعي يعني جربته اي حاجه جربتها، اي حاجه ما تخطرش على بالكم جربتها. الثومه نسيتها حتى هي، الثومه والزيت البلديه وشي عشوب حتى هما درتهم في الزيت. يعني كلشي جربت كاع الاعشاب الطبيعيه اللي كنسمع مفيده للشعر، واي وصفه سمعتها جربتها حتى صافي حتى قلت لكم صافي. المهم البنات كيف ما قلت لكم صافي فاش شفت راسي داكشي ما قدرش معايا، مشيت عند الديرماتولوج. قالت لي خاصك ديري لي زاناليز هما الاولين وتجيبيهم ليا، عاد ديك الساعه نشوف زعما اين فيتامين عندك ناقص. في الاول فاش مشيت عندها ما عطاتني والو. صافي مشيت البنات عطاتني دوك لي زاناليز درتهم. المهم البنات دوك لي زاناليز تقريبا تقاموا عليا ب 1200، ولكن ضروري خاصني على الاقل خاصني نعرف شنو عندي، حيت داكشي يعني الطريقه باش كيطيح ليا. وفاش جربت معاه داكشي كامل ما بغاش، يعني كاع الاعشاب كاع الزيوت اي حاجه جربتها، واي زيت كيطيح على بالكم جربته والو. يعني صافي. وبدلت الشامبوان باش كنغسل كنبدلو كل شهر، حيت كيقولوا لك ما خاصكيش زعما تبقاي على شامبوان واحد لمده اكثر من 6 شهور. بدلته حتى هو صافي. يعني فاش مشيت درت دوك لي زاناليز ب 1200 وديتهم ليها. المهم فاش ديت ليها دوك لي زاناليز اللي درت البنات، قالت لي بلي عندك الحديد وفيتامين دي عندك ناقص، وعطاتني هاد الشامبوان. يعني هاد الثلاثي هذا خطير البنات، اقسم لكم بالله البنات الا شعري ما نقولش لكم على واحد
ما نقولش لكم البنات على الطريقه كيفاش كان كيطيح ليا، ما نقولش لكم كيفاش زعما كنت غير كنقيسو كندي الزغبه من الراس يعني صافي يعني. وكانوا عندي الخويات من القدام يعني ما بقاتش كتنوض ليا الخلفه يعني تقريبا صافي يعني راسي كامل يعني بداو كيبانوا ليا الخويات. حيت عمرو ما كان كيطيح ليا اصلا شعري، واخا كان كيطيح داكشي خفيف يعني داكشي اللي عادي، حيت كيقولوا لك غير في النهار خاص طيح على الاقل 100 زغبه يعني داكشي ما كانش كيخلعني. ولكن اللي كان كيخلعني هو انه صافي غير كنت كنقيسو بحال هكا كنديه من جدر. المهم البنات فاش مشيت عندها وعطاتني هاد الثلاثي هذا، وقسما بالله البنات الا خطير لواحد الدرجه ما نقولش لكم. بان ليا ماشي غير راه بان ليا واحد الفرق كبير لدرجه انا براسي تصدمت قسما بالله البنات الا تصدمت ديال بصح. ولكن راه من بعد 3 شهور راه في الاول ما كيبان لكم والو. حتى انا فاش بديت هاد الخيطمون هذا اللي عطاتني صافي عاوتاني دازت السيمانه الاولى مازال انا بغيت ديك الساعه، انا باغا زعما شي حاجه اللي توقف ليا من ديك الساعه. صافي قلت صافي دابا يعني فاش غادي تعطيني هاد لي فيتامين صافي ما غاديش من السيمانه الاولى غادي يبان. ولكن لا بالعكس البنات حتى دازت 3 شهور الاولى عاد بدا كيبان ليا الفرق يعني. صافي الزغبه بحال ولات ما بقيتش زعما كنقيس شعري غير فحال هكا وكنديه، بالعكس كنمشطو يعني. فاش كنمشطو كيطيح داكشي اللي مولفه اصلا، ماشي بحال كيف ما كندي غير كنقيسو كندي فين ما مشيت كنخليه. دابا الحمد لله البنات الحمد لله. اما دوك زعما قطعي شعرك ويبدا يخلف ليك وكذا داكشي كامل غير تخربيق. انا راه قلت لكم ما خليت ما جربت غير هذيك ما. وحتى كنت كنفكر انني نقطعو كذا واخا صافي خفاف بزاف ولا خفيف ما بقاش كي كان زعما، ولكن ما زعمتش انني نقطعو ما زعمتش. وهادو يا البنات راه ما غاليينش. راه كنت كناخذ قبل ما نمشي عند ديرماتولوج كنت كناخذ دوك لي كومبليمون اليمونتير كنت كناخذهم. كنت كناخذ شو سميتها هذيك الخميره ديال الشعير للشعر كنت كناخذها يعني حتى هي ما دارت لي والو في مده 3 شهور وانا كناخذها ما دارت لي حتى حاجه شعري يعني. البنات هادو راه ما غاليينش وفي نفس الوقت خاصكم تصبروا غير دوز 3 شهور غادي تبان لكم النتيجه. راه فرق كبير غادي تلاحظوه في شعركم. ماشي غير يعني التساقط ضربوا على شي حاجه سميتها بعدا الزغبه تقيسيها وديها معاك اول حاجه. وهذا الشيء راه ما غاليش تقريبا راه ما فايتش. انا غنقول لكم لي بري. المهم البنات هاد لي زومبول راه دايرين غير 56.30 ما غاليينش. وهذه كانت قالت لي بقيت تاخدي غير وحده في الشهر يعني دابا وحده في الشهر. داكشي اللي قالت لي كنديرها مع الخبز. هادو ما غاليينش والله ما غاليين البنات مقارنه مع دوك لي كومبليمون كتبقاي تاخدي غير هكاك وما عارفه شينا فيتامين عندك ناقص يعني. اللهم الا كانت زعما شي وحده كتعاني من تساقط الشعر وما خلات حتى هي ما جربت تمشي عند ديرماتولوج ودير لي زاناليز اللي غتقول ليها وتتبع التريتمون اللي غتعطيها راه غادي تلقى النتيجه. والله العظيم البنات الا انا براسي تصدمت من الفرق اللي حتى هذه البنات راه ما غالياش. هذه تاغ ديفيرون ما غالياش البنات دايره غير 41 درهم. وهكا كيجيو كناخذ وحده كل صباح قبل الفطور كناخذها قبل 3 السوايع عاد كنفطر. ومهم هذه بعدا ما الحمد لله. وهذه نسيت ما وريتهاش لكم هي كتجي فحال هكا كتجي كتحليها وكديريها في الخبز وكتاكليها. وهذا الشامبو حتى هو البنات هذا الصراحه ما شريتوش هي عطاتو لي نهار مشيت لعندها. هو راه تبارك الله فيه 200 مليلتر. المهم البنات راه دالي تقريبا دابا شهر المهم تقريبا شهر ونص دابا شهر ونص المهم تقريبا شهرين ولا شهر ونص والله ما بقيت عاقله. ولكن البنات انا ما كنغسلش شعري بزاف يعني كنغسلو غير مره في ديك سيمانه مره في سيمانه ونص بحال هكا حيت قالت لي ما تبقايش تغسلي شعرك بزاف. والنصيحه اللي نعطيكم البنات ما تمشطوش شعركم في الدوش ما تمشطوش نهائيا في الدوش. هذه اول حاجه. وثاني حاجه مشطوه قبل ما تدخلوا للدوش. وحتى فاش تخرجوا من الدوش ما تمشطوش ديك الساعات خليوه حتى ينشف على الاقل ديك 15 دقيقه ما تقيسوش ما ولا 20 دقيقه المهم حتى ينشف على خاطرو حيت ديك الساعات الزغبه كتكون غير كتقيسيها كتديها معاك. اللهم مشطيه قبل ما
قبل ما تدوشي. وعاوني دابا فاش كتبداي تريتمون ديك الساعه عاوني حتى بالزيوت في الدار، عاوني انا كنت كنستعمل بزاف وباقا لحد الان كنستعملها الزيت الكيف والزيت الحشيش. هاد الجوج البنات غنقول لكم حتى هما زوينين، ولكن راه خاصكم تعالجوا من الداخل عاد داكشي ديال الزيوت والوصفات اللي تقدري ديري والعشوب وداكشي. عاد ديك الساعه كيجي عاد ديك الساعه تقدروا زعما تعالجوا، تبقاو ديروا دوك الزيوت والوصفات الطبيعيين. اما الا ما دوزتوش، الا ما درتوش لي زاناليز وعرفتوا شنو عندكم، شنو ناقص ليكم، شنو زعما فين المشكل بالضبط، حيت المشكل كيكون من الداخل. اباغ اننا حنايا كنبقاو غير نديروا اي حاجه درناها، زيت الفلفل اي حاجه داكشي كامل، راه اون فوا تبقاي ديري غير مده شهر شهرين ما بانتش لك نتيجه في دوك الزيوت في دوك الاعشاب، صافي حبسي، عرفي راسك راه داكشي من الداخل، يعني عندك شي نقص في شي فيتامين من الداخل. باش غنعرفوا حنا هاد الفيتامين اللي عندنا ناقص، يعني اللهم تمشي ديري زعما دوك لي زاناليز وتبعي داكشي اللي غتعطيك. انا راه الحمد لله دابا بانت لي النتيجه في شعري، بانت لي ماشي غير بشويه، بانت لي بزاف البنات والله. يعني كان عندي هاد الفيتامين دي، عطاتني هاد لي سامبول اللي قلت لكم، وعطاتني هذا تاغديفيرون، راه كناكلها كل نهار تقريبا دابا شهرين ونص، المهم شهرين ونص قريب على 3 شهور باش كناخذها. والحمد لله لقيت ماشي غير لقيت النتيجه، والله البنات الا لقيت الفرق كبير. يعني الحمد لله فاش كنغسل دابا شعري ما كنخليش مازال في الدوش. وكنتمنى البنات تعتقوا ما تخليوش توصلوا للمرحله اللي وصلت ليها. يعني انا كنت قربت نقرا ديال بصح يعني فاش تشوفوا شعركم ما بقاش داكشي كيتحكم، بان لكم داكشي ماشي نورمال، صافي زربوا على ريوسكم وعالجوا شعركم، راه اهم حاجه هو الشعر. انا بعدا ما كلشي حتى لشعري ما نقدرش نفرط فيه، يعني بانت لكم شي حاجه ماشي هي ديك، سيروا عند الطبيب والعشوب هما فاش بدا التريتمون ديال الطبيب ديك الساعه بدا مع دوك الزيوت وداكشي اللي كديري اصلا. وان شاء الله يا ربي البنات تلقاو نتيجه كما لقيتها انا. وفاش مهم ديما فاش بان لكم شي حاجه ماشي هي هذيك لا في شعركم لا في اي حاجه، ما تهملوش ريوسكم وما تهملوش الحاجه حتى تزيد عن حدها. انا راه هملت شويه شعري، خليته حتى بدا كيخفاف، ولكن الحمد لله دابا وقف ليا، بعد داك التساقط وقف ليا اللي كان كيتساقط بواحد الطريقه خايبه. وكنتمنى البنات تلقاو نتيجه عليهم، وبسلامه عليكم.